عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. تدنا شدتها لي شعري ليه، شعري ليه، دنا ده نحكيه دنا. اي زود على راسك. الكل تدنا يا بنت البيت راس ربي. تدنا يا بنت البيت. توا ذي باش قعدني هذي، باش قعدني هذي. اي يا زلمة تردك علينا. اي اقعد بيه شوية. يا تدنا ده نقعد في البنك شوية. الكل الكل. تدنا يا ولدي تدنا. سمعتينا؟ خليك سنة أخرى. يا جميل يا زلمة. السلام عليكم. يا روح. نعم يا روح. لاباس؟ فاش تفرقس مضيع حاجة؟ يا كان على راسك. على شكون؟ على بالك كيفك. نخصيب علينا. ماك تعرف كان علينا ماك تعرف شو يصير. ها؟ رد بالك. السلام عليكم. sinon محلى طريقاتكم ياسر ايجابية كالعادة كالعادة. محلى ولا نقعد نقراهم. يوم خديت موضوع ولا نسيت اسمه اللي خدم لي فيديو، اللي ما خدمت يخدم يعطيني الفكرة، عملت لها capture. يا حاج هيا سيبني يا ولدي، قال لك كان نحكيك الحكاية ما تقعد بهت. كيفاش؟ فما واحد في حمد. وين تسكن انت؟ هي مش هيك الفكرة، ما باش نحسنها، باش نحسنها الفكرة. بس عدو. اوه هي البرشا، ما انا ولد حومتك اللي يبيع اللي يعطي. شكون؟ ثم راجل وليد دلول بحبوح برشا، يعطي في دبش بوه بلاش، عنده بوه ياخذ دبش بالسرقة على بوه يعطي فيه ولد الحومه. يفرق فيهم بلاش، عطاني مريوله هوا. امشي تعطيك بلاش، امشي. يا رب سبحانه وتعالى يوم القيامة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يروح. نروح. نعم نعم. لما لك يا بلبل. تضرب شكون تضرب؟ علاه بوليس انت؟ تترينا بوكس تضربني؟ ما فهمت شيء. تدهن ولا توقف في تاكسي؟ ما فهمتش توقف في تاكسي؟ شيء بالضحك. كان على راسك. لا هذه نفهمها، هذه سبه هذه. تسمعني عاد. هيا انا توا خلينا نمشي. فما واحد في حومتك يعطي في الحوايج بلاش. وين؟ باب سعدون، وليد بحبوح اسمه محمد، يفرق في دبش بوه بلاش. يعطي في مراول بوه وسراول بوه بلاش يفرق. عطاني مريوله هو وتو باش نمشي ناخذ سروال عند بوه مزيان مرشا. الوليد اسمه محمد بالسرقة على ابوه. كانوا بوه ما ياكل ماكله. بوه كان يشلق. لا ما يكون بوه اسمه علي ولا علي. اي شكون علي؟ بو الوليد اسمه علي. بوه اسمه علي. الوليد اسمه محمد وبوه اسمه علي، وامه تقريبا اسمها نجاة، حاجة كيما هكا. ايوا مالك هذه؟ مالك تيزينا عاد، ولدك اسمه محمد ومرتك اسمها نجاة. تيزينا. اي تيزينا بنتك. ايه عليك هذه لمك. وسع بالك، شبيك تضرب فيا لاباس؟ لا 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 خليك. علاش ضربتني؟ اي خاطر شنو؟ كلامك ما تفتفتش، ما عملتلك شيء، هبط يديك لحظة. لا لا ما عملتش شيء، تخلوني بيه. مثبتة؟ مثبتة. كان عندك نصيحة قل لي. ما عنديش بنيه. اي بلا بلا معيك. نبلغ. ما عنديش بنيه صحيحه، عندي دماغ صحيح. دماغ، انت عندك دماغ، عندك دماغ انت بالزبط. هز غادي. لا ما عملت شيء، ما نخاف من شيء. انت عاد من خلينا نكمل لك، خلينا نمشي ناخذ الحوايج. بلاش ما عنده ليه تعمل لي ولدي اللي يبيع في الحوايج؟ يا اخي ولدك اسمه محمد انت. اي نعم. اي مانا ولدك محمد هز دبشك ويفرق فيه بلاش في الحومه. يا محمد يروح. ولدك محمد هز دبشك انت ويعطي فيه لولاد الحومه بلاش. خليك الدنيا. دبشك انت، حوايجك انت. حوايجي هاي باش يخليك عريان. خليني عريان يا محمد. نكلمولك في التليفون. كلموني في التليفون تعمل مزية. لا ما نكلمولكش. ضحكني خسرته محليها. علاه؟ باندي. ها؟ باندي. يا الحمادي هذاك هو القدوة. هذا دبلوماسي راه بابا، تكتيك. ما نطلبهولكش باندي، خاطرني باندي. تو شو بدا يستعمل الحمادي؟ تو شو يستعمل صعب. هاي في الامان، هاي في الامان. عرف يدور علي. هاي يزي، تحبي نطلبهولك بلاش دويه ونطلبهولك بلاش. كان الو محمد ولد عليا. اي هو بجنبي بوك. صحيحة الحكاية تبيع له في دبشو بلاش، تعطي في دبشو بلاش ولاد الحومة. صحيحة. علاش بوك تعطيه في دبشو قاعد تعطي فيه بلاش ولاد الحومة؟ هو بجنبي، هو ما في بالوش. لا لا خلينا نحكي. قال لي بابا في باله. في بالك انت؟ ما في بالي. يا ما في بالوش بوك. علاش نقود له سيبوه، قود له صبيته صبه. بوك عليه فرحان وقال لك بيع خذ بخاطري. لا لا سامحني يقص. هاد ما دير امك. الو الو يا بابا. العم يا بابا صب لك صبه. شكون؟ اللي بجنبك صب لك صبه. حوايجك في بالي بيك ما تستحقهمش يا اخي، عطيتهم بلاش. علاه؟ في بالي ما تستحقهمش. نعطي وديك. علاش نعطي وديك؟ هاكا خليت لك رصيدة منقوبة. نعطي وديك. انا ربح دين امك. لا في الدنيا لا في اخرة. اربح. علاش يا بابا دعاها على طرف حوايج؟ اي نعم على طرف حوايج. انا خدت لك رصيدة منقوبة ميساش، انا نشري لك واحد. نعطي وديك. الله يربح دين امك. يا بابا نقول لك الحقيقة. حوايجك الكل خذاهم اللي بجنبك قاعد، اللي قاعد بجنبك خذاهم الكل هو. هيا السلام عليكم يا حاج. خذيت جنبي الحوايج كلهم جنبي. علاه؟ ولدك عطاهم لي قال لي خذهم. انا ولدي ما عندك ما تديك. رجعهم رجعهم لي. بلا بلا ولدك قال لي رجع عمي ما عندك ما تديك. لحظة لحظة خلينا نحكي ما تخبشنيش. لا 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 رجع عمي. بتسمعني لحظة. رجع عمي. كلمة ونعطيه كلمة، حط روحك في بلاصتي. رجع عمي خذك. حط روحك في بلاصتي، واحد جا قال لك خذ حوايج بلاش، باش تقول له ليه؟ قل لي. رجع لي الحوايج جمع. انا بعتهم. انا عندي الوديك. اي ليه فدلك؟ امان امان يا بابا، ليه ليه يا بابا ليه؟ حيد. اي شويني. اي اي اي. لا الحوايج انا عندي الوديك. بي لحظة بي لحظة لحظة لحظة. هو عندي حل، عندي حل. خليت لك منشفة. يا بابا عندي الحوايج جمع. نعم حوايجي. عرفت. يا بابا يا بابا. سي اي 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 سيبني. تسيب. غليظ. شلبح المريول، مريول تشلبح. ما عادش نلبس حوايج ضد، مش جديدة ونعملوها، اما اليوم ما ولا نلبسوا في الصيف. شلحوا بابا، تسيب. علاش هكايا؟ ليه وسع بالك؟ باهي اسمعني. هو ولدك قال لي خوضهم. اسمعني دقيقة. أنا مشيت عطيتهم العياري. باهي لحظة الحوايج رجع عمي. باهي. رجع عمي. حتى نطلب لك العياري ونقول له رجع لنا حوايج، باهيش؟ ايه اطلب لي. هات التليفون. انا التليفون. يا ربي يستر، كيفاش رجع حوايج؟ الو العياري معايا. اكل حوايجي ما اديتهم لك، اكل حوايج المقطعين ما اديتهم لك. تي نتاع علي الحربي. اي ولده مشى عطاهم لي وانا ما اديتهم لك. كان تعمل مزية ترجعهم لعلي. امان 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 يا ولدي، راجل قاعد عريان، عندك حوايج مازالوا؟ ما عنديش. علاش ندير امك؟ باهي لحظة، باش نرجع لك، يعني نحكي معاه. لحظة. ايه رجع عمي. قعد عريان. قعد عريان. عنده slip بريكا وكرسيطة عنده. ترى كيفك؟ ترسل حوايجي ما ترسل. باهي. ترسل حوايجي. باهي. يا مش يكسر يسمع. باهي لحظة خليني نحكي في التليفون. خليه حكاها. ما حبش يرجعها، مشيت احكي معاه. احكي معاه هاي. الو. الو. وين الحوايج؟ شنو الحوايجي؟ العياري معاك انا. ايه شنو الحوايجي؟ يا سيدي علي وسع بيك، داخل فيا تراك سكاكه، يما ناخذوا كلمة ونعطيو كلمة. نحب حوايجي جبنا. حوايجك؟ ايه. انا خذيت اللي بجنبك باعهم لي، تصرف معاه. اللي بجنبي باعهم لك؟ اي. بعد من عندي ما لا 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 ترجع له. رجع لي الفلوس. ترجع له الفلوس ويرجع له الحوايج. هات. رجع لي. هات طيب، هات خلينا نحكي معاه. رجع لي فلوسي. الحوايج باهي. الو حوايجي. هاي العياري يا ودي رجع له حوايجي. وبابا باش يخمش والله، باش يخمش يضرب ويخبش. رجع له حوايجي ورجع له. اي الفلوس تاخذهم منك الفلوس. عطيت اول سيدي علي الحوايج، قال لك نقص كرسيطه، ما يسالش. ما يسالش الحوايج جبنا. باهي. قال لك نقص سروال، ما يسالش. ما يسالش. قال لك نقص كبوت، ما يسالش. خدك باش يخمش. باهي. اي او معاك، احكي معاك، قال لي ترجعهم لك. الو. شنو الحوايج؟ هيا باش نرجعهم لك. هيا غدوه اليوم العشية تلقاهم عند ولدك محمد، باهيش هاك؟ العشية؟ هاي. d'accord. اما ناقصين قطعتين، ما يسالش. شنو قطعتين؟ شنو؟ ناقصين كبوت وسروال ومنشفه ومريول خلعه. عريتك. بيت نعوضهم لك، حتى نبعث لك كلسيطه منقوبه. منقوبه، انا يركب سلمك. بيت انا بعث لك كل حوايجك. هاي. هاي في الامان. هاي هات التليفون اللي جنبك. العشية اليوم. d'accord. هات بوس. هاي. هات التليفون اللي بجنبك. هاي. اما انت مش كلشي تضرب وتخبش وتقرص. فرش بلا عليك عاد بلا راسك. نضربك جنبك. بعد ما رجعت لك حوايجك تضربني؟ اي نضربك. ماكش خايف؟ ماكش خايف؟ مش خايف، انا خايف. ما انا هات بوس. هاي. هاي كلمة الراجل. هيك هو حكيت معاه، قال لك اليوم العشية يجيب لك حوايجك. ما يصيرش تعطيني مريول ما عنديش باش نلبسها. لا. باهي كرسيطة. باعتيني كرسيطة. لا ما عنديش كرسيطة. مش حاح انت. مش حاح. تجيب لي حوايج جبنا. باهي ناخذ كرسيطة منهم. لا مش نخلص. حتى شيء. حتى شيء. نعرف يدي. انت. انا زوالي راني ما عنديش حوايج، راني تفرج، ما عنديش سروال، عندي شورت لابس. شيء ما يهمنيش منك. امان يا حاج. اي ما يهمنيش. امان، اعطيني مليون. اي نيك نيك، نضرب دين امك وننجر. هيا نفضوها بالبونيا. شد garde هاي، شد garde هاي. هيا يا ولد هيا. شد garde هاي. يا لا علي سيبني. شد garde. لا ما نعملش. او في شارع يضحكني. تسيب تسيب هذه، سيب هذه، سيب. عسي هاي الزينة هاي. اعطيني تقييمكم في الحلقة، كان عجبتكم الحلقة قولوا لي حلقة حلوة ولا لا، وان شاء الله في فيديو جاي. باي باي، هاي باي باي هاي. سلامات، بالسلامة. شو العصفور؟ ها؟ شو العصفور؟ يا كان ولا رزق، حكاية جديدة، جديد قديم. نجيب القديم ولا نجيب الجديد؟ جيب الجديد. هاي اغزر هادي، من اغزر لوط، اغزر. اغزر لوط يا الكلبة. ها هو. دخلني بيه. ها هو. دخلني بيه. ها هو يجوا هزوه. ايه. سيب سيب. سيب ميك. سيب انت. انت سيب. ها هو هزوه، ها هو. ها هو. هاي باي باي هاي. ميك هذا ولا رزق. في الامان. روح ميك.